السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا رب. شاركت معكم اليوم شرمولة تاع الكوابة، تجي بزاف هايلة، تصلح كمقبلة وتجي مع شلاضة ولا حاجة تاع وقتها، تجي بزاف شابة. درتها انايا مع la soupe تاع العدس الاحمر وقدمتها كما راكم تشوفوا في هاد les verrines الصغار. تقطعي الكوابة وديريها مع الثوم والزيت تتقلى à petit feu مع ملح وكمون، تغطي عليها وتخليها تطيب غير في ماها، ما ديري لهاش كامل الماء، وكي تطيب ذرذري عليها شوية كمون وشوية معدنوس وبصحتكم. شاركت معكم ايضا روتيني لنهار اليوم، ان شاء الله يجوز خفيف وظريف يا رب. بديت بالماعن bien sûr et tout، من بعد خرجت للبحيره شربتها، راني نشرب في الورد و les plantes et tout الشجر. voilà راه خصها nettoyage وخصها خدمة، mais bon درت واش نقدر اليوم à peu près. راني نشرب ونرفد من قدامي، نسقي في الشجر. هذا الشجر هذا عجوزتي غرستهم، ان شاء الله ربي يطول في عمرها، دعوا لها معاكم بالصحة والعافية يا رب. ونسقي في النعناع bien sûr، هي غرساتو ثاني. ريحته راهي تفحفح ما شاء الله، انا نسقي فيه والريحه تطلع ما شاء الله يا رب. voilà هذا وين راه يلقح، يخرج في الورق. سقيت aussi هذا المعدنوس وشوية les plantes راهم منا، خسروا كامل من الريح والبرد، mais bon. اليوم شاركت معكم بحيرتي ركنه بركنه، ان شاء الله تعجبكم، وكي نخدمها ان شاء الله ونسقمها راني فاني شاركها معكم. سقيت ايضا هاد les plantes، جابهم لي في نقله صغار في les gobelets وانا غرستهم في هادو en attendant. سقيت les rosas تاعي. aussi لويزا، tisane لويزا، ريحتها راهي ما شاء الله. والحار تاع جوزتي قلب الطير. بعد القهوة سخنت العشاء ليا ولبناتي، سخنت la soupe اللي درتها في الفطور تاع العدس، وسخنت المقارون. بنتي صغيرة تبغي المقارون. juste غسلت الماعن تاع العشاء كيما راكم تشوفوا، حاجة خفيفة ما كاش بزاف. وجبت شكارة تاع الحليب والقهوة تاع الصباح، ان شاء الله لحينا ربي. راني فكرتكم فيها البنات جبتوها. voilà، ورتبت تحت الحوض، درت هذو اللي نغسل بيهم دايما في هذا المنظم الموف، وهذو تاع الحوايج. هاد الكاشيات بزاف ملاح البنات، anti-calcaire، la machine à laver automatique باش ما يديرلهاش ال calcaire كي تروحوا تغسلوا ديروا حبه. aussi درت البطاطا في سله، لالا البطاطا. وهذه هي البنات.